اخويا اللي نار الاسفلت. اخويا اللي جاي يستقبلني احلى مساعدي. وصيت عليك السجان سعيد يا بابا. سجان سعيد ابو كف جديد. هو انت هو علي يا اسطى راجل جدع، بص عليك عرفت ان انت على طول يا قلب اخويا. قال لي اللي انت مظبوط جوه. هفهمك يعني ايه، يعني انا بره كله بياكل مني، حصل يا حبيب اخوك. وجوه بيشربوا مني. بس اقول لك على حاجة، احنا في حتتنا معروفين بجدعنتنا وعارفين اسامي مرشدين حتتنا، وانا طالع اصفي حسابات. راجع راجع يا عمنا. انا رجعت يا صاحبي. اقول لك على حاجة، انا هزعل اي حد يا اسطى. رفع التليفون وكلم المأمور وارسل عليا بالباطل. دي دبانه. بس انا عارف ان انت على انا المبدأ. زرات زي بقية المساجين الزراتين. انا كنت قاعد جنبها وقاعد جنب الذرة واطلع بره اعمل فيها بطل. حصل يا حبيب كلها اخوك. اسامي على الفاضي، وتروح جوه تتاخد في الماضي. اسمع مني، انتبه لنفسك يا صاحبي، احنا بنهزر بس شوف مصلحتك وشوف شغلك، السجن مش هينفعك. شوف مصلحتك يا صاحبي، النصيحة دي للناس الصغيرة لسه طالعه، اخواتنا الصغيرين. شوف مصلحتك وذاكر واشتغل، سيبك من السجن والاونطه دي كلها. السلام عليكم.